أشهد أن محمدا رسول الله صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وأبي بكر بخلافته وأبي بكر بخلافته زان الأرض وحلاها زان الأرض وحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وأبي حفص بشجاعته وأبي حفص بشجاعته في هذه الأمة قواها هذه الأمة قواها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى عثمان بشيمته وعلى عثمان بشيمته رفع الأخلاق وزكاها رفع الأخلاق وزكاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها وعلى الكرار أبي الكرماء وأبي الكرار وعلى الكرار أبي الكرماء والزهراء وابنيها والزهراء وابنيها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها صلى الله على طه خير الخلق وأحلاها